يعني صراحة. الله يسلمك حبيبي. وماكو اثنين يختلفون على حب حسين محمد حسين عبد فضل الرحيم. من ربي هذا فضل. وانت لا تتصور انه احنا كنا ولدك. على راسي. زين، واخوتك احنا على ايضا. راسي حبيبي، على راسي. واي شيء تحتاج مجرد رسالة، اتصال. حبيبي. وشو تريد حاضرين. يسلمكم حبيبي. وايضا ارجع واقول لك، انقل لك تحيات الاخوان في مكتب دولة رئيس الوزراء وكل اخوانك بالداخليه. على راسي حبيبي. ومستعدين لاي قضية تحتاجها احنا. والله انتم سندنا إن شاء الله. وحزام ظهرنا. ان شاء الله. بس انا اريد شغله يعني جدا مهمة، مو لانه انا صار علي اعتداء. العمارات هنا عايشين بمرار. من وراء فلان وفلان وفلان، والله انا فلان من فلان عشيره، ما نجيب اسماء، من فلان عشيره. هذا احنا بعيد عن المسميات، احنا نرجع ونقول لك لا مو هذا، احنا قانون اشرح لك الموضوع. لا على راسي، بس الجماعة ما رضوا. العشيرة اللي هو العشيرتين، لا هو شابروا له المشاكل. يعني عشرتين ما قبلوا عليه. ما قبلوا، لا واحد منهم كسره، وهسه الثاني هم كسروا، ابدا ما يقبلون، قال ما نقبل بالعوج. احنا نرجع ونقول الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك حبيبي. و الساعة 2 بالليل انا كنت اتابع وضعك الصحي بالمستشفى الواسطي. رحت المستشفى؟ اي رحت. اي ماكو شيء ان شاء الله. اخذوا لي اشعه، قالوا والله وارمه هاي. رجلي براغ يعني مو شغله طبيعية. ان شاء الله تنحل، وان شاء الله حقك تاخذه كامل ان شاء الله. وبنفس الوقت رسالتك الصحية، وضعك الصحي يوصل ان شاء الله للاخوان في مكتب رئيس الوزراء، وان شاء الله يوصل دولة رئيس الوزراء ان شاء الله. ان شاء الله هو ما يقصر بهذا ابدا، والله ابدا. زين. أبداً. وايضا يعني حملونا انه نوصل سلامهم لك. الله يسلمك. وفي اي لحظة اي قضية تحتاجهم حاضرين. الله يسلمك. الله يعزك استاذنا. صحة وعافيه. يعافيك الله حبيبي. الله يعزك. يسلمك يا رب. ولا تهتم نفسيا، لا تتاثر، وخليك طبيعي. لا مو انا استاذي قلت لك يعني اكو ناس فقراء والله وما عندهم خبز ياكلون. يجون هم يستغلون اسم العشيرة، العشيرة ما ترضى، اما عشائرنا خير وبركة. اذا فلان وذا فلان وذا فلان، وجو هنا وقالوا يعني احنا خجلانين لانه صارت وياك الشغلة. قلت لهم يابا هذا اللي يستغلون العالم، قالوا اللي يجرى لك كسروه من العشيرة. هسه الاجراءات القانونية راح تكمل ان شاء الله. وبما انه العشائر الكريمة اللي جوك وقالوا لك ذولا ما يمثلوننا، وقالوا لك احنا بالتعبير الدارج العشائر ان كسرناهم، احنا هذا الموضوع على عين والراس نظام العشائر، بس بالمقابل احنا قانون ودولة. اكيد اكيد، وما نقبل باي تجاوز مهما أكيد كان من اي شخص. اكيد والله اجوني يعني اقول لك كل همي شالوه. كل همي قالوا احنا خوتك، احنا سندك، احنا ما نقبل. انتم ما ادري ما تقبلون، بس دا يستغلون اسم العشيرة الفلانية والفلانيه، هاي تصير اساءه عليك. قال صحيح. زين عندك تليفون هذا القديم؟ لا عندي هذا. لا هو شوف محتفظ بال هذا معتز بي، وهذا هذا ليش قصرين عندك؟ هذا ابن اخت هذا. ها؟ خلينا نطلع من اجواء المشكلة. اي لا اكيد.